السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنتكلموا فيه إن شاء الله على أول كور من لي كور ديال هذا السيمستر. وكتعرفوا بلي دائما في البروميير سيمستر اون ايتودي سكون ابيل لا شيمي، يعني كندرسوا الكيمياء دائما في الدورة الأولى بالنسبة للكوليج. La chimie, c'est quoi comme définition? Bien sûr, c'est l'étude de la matière, يعني الدراسة ديال المادة et les constituants de la matière, المكونات ديال المادة كذلك. Et dans ce cours, on va voir la matière la plus importante et qui est intéressante et nécessaire pour vivre sur Terre. واحد المادة رئيسية وضرورية باش نعيشوا على سطح الأرض، الماء. Donc on va voir l'eau dans notre environnement. Donc, il y a une question qui se pose, qui nous السؤال: pourquoi appelle-t-on la Terre la planète bleue؟ ليش كنسميو الأرض بالكوكب الأزرق؟ بكل بساطة غتقول لي لأنها تحتوي على الماء الذي يظهر بلونه الأزرق. Donc tout simplement la Terre contient de l'eau qui apparaît bleue. C'est pourquoi on appelle la Terre la planète bleue. كنسميوها بالكوكب الأزرق لأنها تحتوي على الماء الذي يظهر بلون أزرق. Mais où se trouve essentiellement l'eau sur Terre؟ إذا كانت الأرض تحتوي على الماء، فين كاين بالضبط هاد الماء على سطح الأرض؟ est-elle douce ou salée؟ يعني واش هو ماء عذب يمكن نشربوه أو لا مالح؟ Une autre question: quels sont les états physiques de l'eau؟ يعني شنو هما الحالات الفيزيائية اللي كيتواجد عليها الماء في الطبيعة؟ et devient l'eau de la pluie، منين كيجي هذاك الماء ديال المطر؟ اي où va-t-elle؟ بيان سور خصنا نعرفو المصير ديالو فين غادي يمشي. Et dernièrement, on va voir comment peut-on mettre en évidence l'existence de l'eau dans les substances. يعني خصني نعرف كيفاش نثبت باللي واحد المادة معينة فيها الماء أو لا ما فيهاش. D'accord? Donc on commence par la première partie qui concerne l'eau sur terre. الماء على سطح الأرض. إلا رجعنا لهاد الصورة اللي عندنا، donc je vous demande tout simplement de comparer la surface occupée par l'eau et la surface occupée par le sol. يعني هذاك المساحة اللي كيحتلها الماء مقارنة مع المساحة اللي كتحتلها اليابسة. شو غتقول ليها؟ الماء كيحتل واحد النسبة كبيرة مقارنة مع اليابسة. Donc on va écrire premièrement près de combien? Près de 70% de la surface de la Terre est recouverte par de l'eau. يعني راه واحد 70% تقريبا كلها كي يحتلها الماء على سطح الأرض. كتبقى لي واحد 30 تقريبا في المئة هي اللي كتمثل ليا اليابسة. Et bien sûr l'eau se trouve dans les océans. هاد الماء راه كيتواجد في المحيطات أو لا les mers اللي هما البحار، les lacs اللي هما البحيرات، et les cours d'eau يعني الأنهار والوديان les rivières et les fleuves. Deuxièmement, la plupart des eaux، يعني واحد نسبة كبيرة من الماء، شحال تقريبا 99%، se trouve dans les mers et les océans. راه المحيطات والبحار كيحملوا واحد النسبة كبيرة ديال الماء. mais se forme d'eau salée يعني ماء مالح، ما كنقدروش نشربوا الماء ديال البحر او لا ديال المحيط. ou se forme de calottes glaciaires يعني على شكل جبال جليدية في القطبين الشمالي والجنوبي للكرة الأرضية. إلا لاحظتوا معايا هنا presque on a 99% de l'eau se forme d'eau salée يعني على شكل ماء مالح. شحال كتبقى ليا؟ 1%. donc 1% représente l'eau douce. Donc on dit que l'eau douce est une ressource qui est rare. هي واحد الثروة اللي قليلة أو نادرة. Donc ne représente qu'1% de l'ensemble des réserves d'eau disponibles sur Terre. هذاك الواحد في المية هو اللي كنشربوه، هو اللي كنستافدو منه أكثر مقارنة مع 99%. Et dernièrement, l'ensemble des réserves d'eau de la Terre s'appelle l'hydrosphère. خاصنا نعرفو باللي هادوك المصادر ديال الماء أو لا الخزانات ديال الماء اللي كاين على سطح الأرض راه كنسميوهم l'hydrosphère. D'accord?
Et comme vous voyez dans la nature, on peut trouver l'eau sous forme de trois états physiques. On peut trouver l'eau sous forme de vapeur, sous forme de liquide ou sous forme de glace, c'est-à-dire solide. Donc généralement, on a trois états physiques de l'eau. ثلاثة ديال الحالات فيزيائية كيتواجد عليها الماء في الطبيعة، وهو المادة الوحيدة اللي كتواجد في الطبيعة على ثلاثة ديال الحالات فيزيائية. ما كاينش شي مادة أخرى كنلقاها في الطبيعة على ثلاثة ديال الحالات فيزيائية في نفس الوقت. Premièrement, c'est l'état liquide، الحالة السائلة، الماء سائل. في كلمة سائل، donc on a l'eau se forme liquide dans les océans اللي هما المحيطات. Les mers et les fleuves بطبيعة الحال دائما كنلقى الماء على شكل سائل في هذه الأماكن بالضبط. Deuxièmement, on a l'eau solide، c'est-à-dire على l'état solide، في الحالة الصلبة. فين كنلقاو الماء على شكل صلب؟ تقول لي se forme de neige، يعني على شكل ثلج اللي كيطيح في المناطق الجبلية. se forme de glace مثلا في القطبين الشمالي والجنوبي، و se forme de grêle اللي هو البرد اللي كيطيح مع التساقطات. Dernièrement, c'est l'état gazeux، الحالة الغازية. Où se trouve l'eau sous forme de gaz, bien sûr. On peut la trouver sous forme de vapeur d'eau، يعني شكل بخار ديال الماء dans l'air، إذن في الهواء، يعني أن الماء كيتبخر من المحيطات والبحار وكيطلع من طبيعة الحال كيختلط بالهواء، وإلا كثر بزاف راه كيكون ليا ما بالرطوبة، l'humidité. On va voir maintenant la répartition de l'eau, bien sûr, sur Terre. يعني كيفاش كيتوزع الماء والنسب ديالو على سطح الأرض. Premièrement, on a les mers et les océans contiennent presque de 97,2%، يعني واحد 97.2% كلها ديال الماء كاينه في البحار والمحيطات. Les glaces polaires, c'est-à-dire l'eau qui se trouve dans les deux pôles nord et sud, on a tout simplement 2,15%. Les eaux souterraines اللي هي المياه الجوفية، les puits الآبار، راه فيهم واحد النسبة ديال 0,63%. Les lacs et les rivières contiennent presque 0,01%, et l'atmosphère فيه واحد 0,001%. l'atmosphère اللي هو الغلاف الجوي راه فيه واحد النسبة قليلة sous forme de vapeur، هذه هي اللي هضرنا عليها من قبل، يعني الماء على شكل بخار. À la deuxième partie qui concerne le cycle de l'eau، دورة الماء. Donc on va voir la définition ou la notion du cycle de l'eau. شنو هو المفهوم ديال هاد دورة الماء؟ وإلا فهمناها غادي نجاوبوا على واحد الكيستيون اللي شفنا من قبل. Donc on a dit d'où vient l'eau de la pluie et où va-t-elle؟ منين كيجي الماء ديال المطر وفين كيمشي من طبيعة الحال؟ Premièrement, nous devons savoir les changements d'état physique de l'eau. شنو هما هادوك التغيرات ديال الحالات الفيزيائية أو التحولات ديال الحالات الفيزيائية. Donc généralement on a trois états physiques. On a l'état solide, l'état liquide et l'état gazeux. Mais le passage de l'eau de l'état solide à l'état liquide، إلا بغيت نحول الماء من الثلج مثلا لسائل، شنو كنديروا ليه؟ كنديروا واحد العمليه ديال الانصهار. Donc on dit on a la fusion. Donc qu'est-ce que c'est que la fusion comme définition? C'est le passage de l'eau de l'état solide à l'état liquide. Mais l'inverse, c'est-à-dire le passage de l'eau de l'état liquide à l'état solide. إلا بغيت نحول الماء من سائل للثلج، شنو غادي ندير؟ كنقوم بواحد العمليه بسيطه هي ديال التجمد، يعني كنديرو في الفريغو. دونك العمليه كتسمى التجمد، سي لا solidification en français. D'accord. Maintenant le passage de l'état liquide à l'état gazeux. بغيت نحول الماء من سائل الى بخار، شنو كندير؟ كندير واحد العمليه كتسمى التبخر، لا vaporisation. Et l'inverse, c'est la condensation ou la liquéfaction. إذا كاين جوج ديال المصطلحات. لا liquéfaction هي اللي كتكون صحيحة أكثر، ولكن كنقدروا نستعملوا حتى لا condensation. داكوغ؟ نمشيو دابا لو سيكل دو لو. باش نفهموا هاد لو سيكل دو لو عندها دي زيتاب. الماء كيدوز من واحد المجموعة ديال المراحل. غادي نبداو من لي زوسيون اي لي مير. غنمشيو
المحيطات والبحار ونشوفوا شنو غيوقع لها. premièrement sous l'action du soleil يعني راه تحت تأثير أشعة الشمس. اشنو كيوقع للماء ديال المحيط وديال البحر؟ on a une partie de l'eau des mers et des rivières s'évapore يعني يتبخر كيتبخر. on a ici l'évaporation. هاد l'évaporation راها بحال لا vaporisation ما كاينش فرق بيناتهم، غير هنايا ملي كنتكلموا بشكل طبيعي ان الشمس هي اللي كتاثر على الماء بالاشعه ديالها وكيتبخر كنقول ايفابوراسيون، ولكن الا قلت لا فابوريزاسيون يعني حنا اللي كنتحكموا فيه، حنا اللي كنسخنوا الماء وحنا اللي كنديو التبخر ديالو. داكو دونك on a l'évaporation de l'eau de la mer ou de l'océan sous l'action des rayons du soleil. هذه هي لا بروميير ايتاب. في كيمشي هاد الماء اللي كيتبخر كيطلع من طبيعه الحال في الجو كيختلط بالهواء. دوزيامون لو ايفابوري سو كوندونس يعني هذاك الماء اللي طلع هنا كيعاود يتكاثف كيتحول كذلك من البخار الى سائل اي دوفيان دو فين غوتلات كيصبح على شكل قطرات ديال الماء، ولا كذلك حتى على شكل دي كريستو قال لي دي كريستو دو غلاس كي فورم لي نياج. اذا هنا في كيتكونوا ليا السحب. منين جاو السحب؟ هي داك التكاثف ديال بخار الماء. ومن بعد شنو كيوقع؟ كتجي ليطاب الثالثه افيك لو فون يعني الرياح. شنو كدير الرياح؟ كتحرك السحب. سي نياج اريف او دوسو دي كونتينون اي تومب سو فورم دو غوتليت دو او دو نيج. شنو كيوقع لهاد السحب؟ كتحرك بسبب الرياح وكتمشي من طبيعه الحال فوق بعض المناطق وبعض البلدان، وهي اللي كطيح على شكل تساقطات او على شكل ثلوج. داكور. Quatrième étape, toute l'eau liquide et qui arrive de la fusion de la neige va ruisseler, alimenter les fleuves et les rivières. شنو كيوقع لهادوك الثلوج اللي كطيح على قمم الجبال خصوصا، وكذلك داك المطر اللي كيطيح على شكل سائل بطبيعة الحال كيمشي للوديان الانهار. هادشي اللي قال لي هنايا. وما تنساوش راه كتكون واحد النسبه، واحد البورسونتاج ديالو كتهبط سان فيلتر دون لو سول يعني كتهبط في التربه باش كيستافدوا منها النباتات، وكذلك المياه الجوفيه ليزو سوتورين حتى هي كتمتال يعني المياه الجوفيه كتزاد الكميه ديالها في الابار الى غير ذلك. Cinquièmement, l'eau des fleuves se jette dans les mers et les océans. هذاك الماء اللي كيمشي في الوديان والانهار فين كيمشي؟ بطبيعة الحال غتقول لي كيرجع الى البحار والمحيطات. هادشي اللي قال لي انا l'eau des fleuves se jette dans les mers et les océans. L'étape 6, une partie de cette eau s'évapore à nouveau et décrit donc le même cycle. هذاك الماء اللي رجع كذلك للبحار المحيطات سيفابور يعني كيتبخر كذلك من جديد وكيكون ليا كذلك هذاك لا فابور دو. لا فابور دو سو كوندونس يعني كيعاود ثاني يتكاتف اون فورمون سكون ابيل لي نياج كيتكون ليا نياج وكذلك لا نيج، ومن بعد ثاني كيطيح على شكل تساقطات اولا ثلوج وكيعاود نفس الدوره. هادشي اللي قال لي هنا décrit donc le même cycle. وهادشي هو اللي كنسميه بلو cycle de l'eau. Donc qu'est-ce que c'est que le cycle de l'eau؟ يعني ان الماء كيتحول من مجموعة من المراحل من طبيعة الحال، من سائل البخار وكذلك من البخار كيرجع للسائل، كيتحول ثاني من السائل الى الصلب على شكل ثلوج وكيطيح وكيعاود ثاني يرجع للمكان ديالو الاصلي. كيدير واحد الدورة كاملة على مدار السنة من طبيعة الحال. دونك كوم كونكلوزيون جينيرال فاش كتفيدنا هاد لو سيكل دو لو؟ شنو هو الدور ديالها؟ سي سا سكون فا فوار. دونك لو سيكل دو لو peut modifier les quantités d'eau dans chacun des états physiques mais ne peut pas nous apporter une eau nouvelle. يعني هاد لو سيكل دو لو اي راه كتوقع، ولكن الدور ديالها شنو هو؟
راه ما كتزيدناش الماء على سطح الارض او لا كتنقص منه، فقط كتجدد ليا الماء. قال لك غونوفلي لي غوسورس ناتوريل دو لو، كتجدد ليا دوك المصادر الطبيعيه ديال الماء باش ما يبقاش الماء ثابت ومن بعد ما يصبحش وما يبقاش صالح للشرب. اذا دائما كيتجدد باش يبقى دائما نقي وصالح للشرب. Deuxièmement, nous devons savoir les ressources. هاد les ressources naturelles اللي حنا هضرنا عليهم وقلنا كنجدوا الماء بهذيك الدوره ديال الماء على مدار السنه. اشنو هما هاد les ressources naturelles؟ Donc on a premièrement les eaux souterraines اللي هي المياه الجوفيه، لي بوي، الابار اللي هضرنا عليهم من قبل اللي كنستافدوا منهم كثر. Deuxièmement, les eaux de surface يعني المياه السطحيه. Par exemple, l'eau qui se trouve les mers, les océans, les lacs, les fleuves, les rivières, etc. Les nuages من طبيعة الحال اللي هما السحب، حتى هما راه مصادر ديال الماء طبيعية. Et dernièrement on a les neiges اللي هما الثلوج، كيطيح كذلك الثلج على شكل ماء طبيعي. La partie suivante concerne l'utilisation de l'eau. يعني غادي نشوفوا المجالات les domaines d'utilisation de l'eau في كنستعملوا الماء. Donc généralement on utilise l'eau dans plusieurs domaines et souvent dans notre vie quotidienne. بحال الدومين ديال l'agriculture يعني كنخدموا فيه الفلاحة، كذلك à la maison pour boire. On utilise l'eau aussi pour produire l'électricité، هنايا في لي باراج راه كنتجو به ديك الطاقة الكهربائية. Et aussi dans le domaine de la marine يعني في المجال ديال المجال البحري باش كنقلوا من طبيعة الحال البضائع من منطقة إلى أخرى. Donc généralement l'eau joue un rôle qui est essentiel dans notre vie quotidienne. الماء حنا عارفين هذه ومتفقين عليها أن الماء ضروري على سطح الأرض وهو اللي خلى الكائنات الحية تكون على سطح الأرض. Elle est utilisée principalement dans 3 domaines. حنا نشوفوا اللي راه هو من طبيعة الحال الماء كنخدموا فيه مجالات متعددة، ولكن on va voir tout simplement 3 domaines qui sont principaux. Premièrement, c'est le domaine domestique يعني المجال المنزلي. شنو كنديروا بالماء في المنزل؟ Donc on utilise l'eau potable يعني الماء كنشربوه ماء صالح للشرب. البريباراسيون دي روبا كنبريباريو به من طبيعة الحال المأكولات ديالنا، et aussi لافاج يعني الغسل من طبيعة الحال. Deuxièmement, le domaine agricole يعني المجال الفلاحي comme quoi comme l'abreuvement du bétail يعني تربية الماشية. والماشية من طبيعة الحال كتحتاج الماء. On a aussi l'irrigation اللي هو واحد العملية ديال الري أو السقي. lavage des aliments يعني غسل المأكولات بصفة عامة بالنسبة للحيوانات. Troisièmement, c'est le domaine industriel المجال الصناعي. بحالاش بحال برودكسيون ديليكتريسيتي اللي هضرنا عليه يعني كنمشيو لي باراج، هذيك الموفمون ديالو كنستغلوها وكتحرك لينا محركات باش كنتجو بهم الطاقة الكهربائية. On a aussi la fabrication du papier يعني صناعة الورق كنحتاجو فيه الماء بشكل كبير. اي لو refroidissement دي ماشين كنستعملو كذاك الماء باش كنبردو به بعض الأجهزة من طبيعة الحال اللي كنخدمو بهم في المجال الصناعي. Donc généralement on constate que l'eau est une ressource qui est précieuse، شي حاجة اللي ما عندهاش ثمن et vital حيوية كتعلق بالحياة 100% بطبيعة الحال وكتخص الحاجيات اليومية ديالنا. Et pour cela, il faut la conserver et l'utiliser d'une manière raisonnable. المفروض علينا أننا خصنا نستعملوا هذيك المياه ونحافظوا عليها ونخدموا بها بشكل اللي هو عقلاني من طبيعة الحال باش نحافظوا عليها للأجيال المقبلة إن شاء الله. La dernière partie de ce cours, on va voir un test qui nous permet de mettre en évidence l'existence de l'eau dans quelques substances. بغينا نعرفوا اللي هي test de reconnaissance de l'eau. بغيت نعرف واحد المادة واش فيها الماء أو ما فيهاش. مثلا الخبز le pain contient de l'eau non. On va voir comment, d'accord? Pour réaliser le test de reconnaissance de l'eau باش نعرفوا كيفاش نثبتوا الوجود ديال الماء dans une substance واحد المادة.
on utilise le sulfate de cuivre anhydre. هكاك. إذا لا سولنا قلنا لك اشنو كتستعمل باش كتعرف الماء واش كاين فواحد المادة، غتقول لي كنستعمل سولفات دو كويفر انيدر. واحد المادة سي اون بودر بلونش، واحد المسحوق ابيض. واخ هاد المسحوق الابيض هو هذا اللي كتشوفوا معايا هنايا. مجرد ما وضعت عليه واحد القطره ديال الماء شنو وقع؟ لا كولور ديالو تبدلات ولات بلو، وهذا هو اللي غنستغلوه باش نعرفوا بلي واش كاين الماء في واحد الماده اولا ما كاينش. داكو. Donc, il suffit de déposer une quantité de sulfate de cuivre anhydre sur la substance. واخا ما ليا الا ناخذ واحد الكميه من هاد السلفات دو كويفر ونوضعها على ديك الماده، مثلا لو بان ولا اي حاجه، ونشوف لا كولور ديالها واش غتبقى بيضاء ولا غتولي زرقاء، وديك الساعه غادي نقول واش كاين الماء ولا ما كاينش. Si on observe l'apparition d'une couleur qui est bleue, on dit que la substance contient de l'eau. إلا تبدلت لا كولور ديال هذيك السلفات دو كويفر انين من الابيض للازرق كنقول هاد الماده فيها الماء. ولكن الا ما تبدلاتش، سي لا كولور بلو ني با فيزيبل، ما بانش ليا هاد اللون الازرق، alors la substance ne contient pas. شوفوا بشكل اخر بطريقه مبسطه اكثر، درنا واحد التيست هنايا ديال واحد ليكيد، هذا سائل، ها هو ليكيد. ما عرفناش واش فيه الماء ولا ما فيهش. هذا السائل يقدر يكون مثلا زيت او لا حليب. الحليب راه معروف فيه الماء، ولكن يقدر يكون اي سائل. مثلا بغيت نعرف واش فيه الماء او لا ما فيهش، شنو غندير؟ غنستعمل هاد السلفات دو كويفر انيدر، هي هاد لا بودر كي بلونش. غنوضع واحد القطره ونشوف. عندي دو كا. البروميير كا on va voir la formation d'une tache bleue. ها هي تكونات لي واحد لا طاش بلو. اذا تيست راه بوزيتيف، يعني هاد لو ليكيد كونتيان دو لو، فيه الماء. ولكن لو كا الثاني هنايا كتلاحظوا ما تكوناش هي ديك لا طاش بلو. ها هي قال لي لابسونس دو لا كولور بلو، ما كايناش لا كولور بلو، يعني التيست راه نيجاتيف، وبالتالي داك لو ليكيد راه ما فيش الماء. داكوغ. واحد ليكزومبل pour bien comprendre. Donc on a une partie d'une pomme. خديت واحد القطعه من تفاح، بغيت نعرف هذيك لا بوم واش فيها الماء ولا ما فيهاش. Donc la pomme contient de l'eau ou non, c'est ça ce qu'on va voir. On va déposer une quantité de sulfate de cuivre anhydre 2، هي هذه. هاد لا بودر بلونش غنوضع واحد الكميه ونشوف شنو غتعطيني. هي هذه اللي حصلت عليها في هاد الصوره. Donc qu'est-ce que vous remarquez? On a la formation d'une tache qui est bleue. تكونات ليا واحد القطعه اولا واحد البقعه زرقاء. اذا شنو كنقول؟ لا بوم كونتيان دو لو. كون بقات هاد لا بودر بلونش ما تتحولاتش للبلو، غنقول لا بوم نو كونتيان با دو لو. داكوغ. اذا هذا هو التيست اللي كنعرفوا به لي سبستانس واش فيهم لو او نو. اذا وصلنا لنهايه هذا الفيديو، شكرا على التتبع ديالكم. وما تنسوش كذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وما تنسوش تشتركوا في القناه، ومن طبيعه الحال فهو فضلا منكم وليس امرا. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.